مساء الخير الأخ معمر، لاباس عليك؟ بالله. نتمنى هذه الرسالة تصل لكل المتابعين اللي عم يتابعوا فيك. عندي بعض النقطة حبيت نوضحها على الضجة الأخيرة اللي صارت في الجزائر، الشيء اللي فعلته هذه حفصة المؤثرة الجزائرية التي تدعي أنها يعني صاحبة أخلاق وعلم وجاه وتتكلم بالدين واللغة العربية الفصحى. من ثم يعني ناض الشعب الجزائري الكل يعني ما عجبوش الحال، يعني واحد الحكمة وش يقول لك؟ يقول لك: لا تحدثني كثيرا عن الدين، لكن دعني أرى الدين في أخلاقك وسلوكك وتعاملاتك. لأنه يعني كثير يعني دوكا حاليا يتاجروا باسم الدين. نرجع لواحد المعلومة هذه بالنسبة للمؤثرين، المؤثرين يعني.